راه هنا بالون، ها كل واحد هنا يطالق اولاده هنا، انا عندها شي ولد ولا عندها شي بنت، يقول لها خرجي علينا برا، فهمتوا ولا؟ يبغي يلعب يلعب برا. هاد البالون غادي يشركه، غادي يقول لكم حاجة. مراد، واش كاين تاني؟ ما تهضرش مع نسيبك، دراهم بالبنتوره. انا خاطيني انا. واش انت واش حاسب روحك؟ كل سمانه تجي تبنتر لنا الحوش هذا، واش بلديه واقع؟ مين انت خاطئك؟ انا شنقول؟ انت بيكاسو تظل تزوق نهار كامل، انت dessiner تزوق. اما اللي نقول لك حاجة، انا ما نبترش الحوش وجيبوا هذا بيكاتشو تاعكم. بيكاسو ماشي بيكاتشو. اما اللي ها انت، انا تاني ما نبترش دروك الحوش، ها انتم مع الحوش تاعكم. كل عليكم ربي. كبش العيد، يشترون الناس في العيد كبشا ليذبحونه ويأكلون الدوارة والملفوفة. اسكت عليا، اسكت الملفوفة والدوارات، انت مالك داخل بزقاك هكا شكل؟ وانا حاسبين هنايا stade وامبلي هنايا، كل وحده قا طالقه بنتها وطالقه ولدها، هاي يدوا يروحوا برا سيدي الزنقة يلعبوا، من بعد تفاهم معاهم. انا ما نقبل حتى واحد انا هنايا يلعب لي عند العتبة تاعي، وكون جاتني بالون على وجهي انايا، ها بصح من بعد نتفاهم معاهم، من بعد نتفاهم معاهم كاع ندير لهم réunion. بركا ما تلعب فيها باش ما نهدرش انا، زعما تدخل بالزقا باش ما نهدرش. يا عذرا دراهم خلصوك ولا ما خلصوك؟ ما خلصونيش الدراهم، من الصباح راني واقف له، راني غير نقارع هذا كي جا دروك كل يوم غدوه ما غد، غدوه ما غد، غدوه ما غد. هذه دايما يقول لي كيما هاك، راهي يخلصني غير بشوية. شحال باقي العيد؟ سيمانه، سما حنا ما نعيدوش؟ اسمعي فضيلة، ما تزيدينيش غمه على غمه، attention، فهمتي؟ ها انا نقولها لك، ولا ما عيدناش ومن بعد شتا كاين؟ باقي سيمانه للعيد، انا كاع ما نحاولش نفهم. نقول لك حاجة، كون ما كنتش العيد السنة نعرف شنو ندير انايا، الكبش يجي وما تجيبها لي الصغير، تجيبها لي الطور، وما نحاولش لا نفهم نجيب لك انايا. جمل، جمل direct، direct، جمل direct يا بن عمي. ولا باليش بيك انايا. لا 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 لا، بالك على ربي نعيدو، بالك على ربي ما نعيدوش، ما تهبلينيش، الله يرحم الوالدين ما تهبلينيش، خليني غير في همي. هايو. يا سلام يا سلام، الزعف تاعك نعرفها برا، تكون تضحك مع صحابك. وين تجينا تلعبها زعما راك زعفان وراك. شد عليا الغمة اللي حكمتني، شد عليا يدي هذه. او هذه ثاني زادت وراهي يما. راحت تشري، شد عليا، شد عليا. اكرام، ارواحوا ارواحوا. غدوة ان شاء الله تدخلوا. بابا سعيد دينا عطلة. ديتو عطلة؟ هيا غايب بنتي. بابا وقتاش جبنا هذاك الكبش اللي عندها قرون؟ ها بنتي العام اللي فات عيطت لكم، انا ما عنديش الدراهم، بصح الا كيما هكا بنتي غادي نشري لكم دجاجة كبيرة. بابا هذيك فوتة تاكلها. يا عقلي هكا اذهب عليا انت، ولادي اليوم كيجيو حارين، حنا بكري كنا نص الفطر تاع العام نقنعوا منه. شفتي شيماء انت تاكليها دجاجة محمرة كبيرة. سي حاسب، اربح اربح. اهلا. اهلا. خير. غير الخير، غير الخير. انا بروحي نقول لك الخير. فين سقسيك؟ العيد وين تا؟ العيد؟ العيد الصغير ولا العيد الكبير؟ لا عيد كبير. العيد الكبير، خاطر كاين العيد الصغير والعيد الوسطاني والعيد الكبير. اليوم شرانا اليوم الاثنين، واحد السيمانة هكا، السمان هكا. شوف يا حازم، انا مولا وليدات، عندي 3 وانا 4، امهم 5. ها مالك جاتك الحكة؟ لا. دراهم. تاعش دراهم؟ الأمانة اللي سالها لك. إيه حقا واه حقا، والله يا خويا والله عادي، راك ثاني أمانة واه، كنت غادي نعطيهم لك، أنا ثاني طاحوا عليا الضيافة على بالك وراك تشوف مسكين. ساي ساي، أما تبكيش حازم، أنا ساي بروحي بكيتني معاك، ساي ساي ساي، ها ساي ها ساي. نعطيهم لخويا والله يصبر عليا برك. يا ساي ما تبكيش يا سيدي، ها كونك راجل يا سيدي، الرسول صلى الله عليه وسلم وصى على الجار. عندك الخبر باللي وصى على الجار، هي غاية والله العظيم. ايوا طا شوف انا طاويته غادي نعطيهم لك مور العيد الكبير، شق العيد الكبير غادي pas problème. معليش معليش يا سيدي، ها ساي ها ساي كونك راجل. معليش قول لي باغي نسقسيك. واه. ما عندك ما دير هادو الايامات؟ ما عندي ما ندير، راني قاعد. ماكش خدام؟ مانيش خدام. Tiens, ça tombe bien. راني قابض خدمة كبيره. وهاد الخدمة تتطلب زوج تاع الخدامه، c'est-à-dire انا وانت. تعرف تحفر؟ نعرف نحفر. تعرف تحرش؟ نعرف نحرش، نعرف ندير كل شيء هيا. انا. غاية غايه، مالي شوف اليوم لا، هيا هادو الايامات ان شاء الله نجي نعيط لك. ان شاء الله، ويتا وتخدم غدوه ولا معايا. ما غد؟ لا لا، بالك بالك غدوه نكماسو. إن شاء بالك الله. غدوه ان شاء الله نكماسو، وغادي نقول لك والله بربي ان شاء الله تعيد. ان شاء الله. ان شاء الله تعيد. ان شاء الله. أنت. هي هذه، الله يسلمك. يفرحك. بارك الله فيك. هيا صحيح. تبقى على صحيح. خير. الله يسلمك. هي صح، هي روح تبقى على خويا، خير. روح. صحيح. سلامة. صحيح، عفو. سلامة. ما يشبعش كاع ما قهاوي. استغفر الله يا ربي. القهوة بالعام. هيا. بالعام اجيبيها. سمى. يا لطيف، مرة والقهوة مرة، كاع مرة بزوج. خديجة. استغفر الله يا ربي، واه خدامه عنده ويزيد يتقلش، والله لا غايه. هاو عبد القره باغي عليا. ايوا ça va؟ منين تجي ça va؟ كيما من تجي ça va، mais كيما كي دايما هكا مغوشه كيما المشتى مغيمه دايما. واللي عندها غيمة في الدار كحلة تطلع السمش تطلع جيع. هذاك بويا راجل كبير، الصبري له ça y est normal شا. يا نصبر له. هاو شا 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 ماكي. يا ترى رحت للسوق؟ ها؟ السوق. سوق السوق، نروح نتفرج، نروح نشري، علاه نروح السوق؟ انا ما عنديش كاع علاقة مع السوق. شوف لي لا السومه طلعت ولا هودت تاع الغنم. الغنم ميته ولا حيه ولا كي دايرة هذه؟ عندي عليا، ها الغنم حيه. كي نتمزع عليك هذه؟ حيه. يا سومتها غالية وانا ما عنديش، ما عنديش. ياه. لكن باغية كبش، باغية كبش ياك. استغفر الله يا ربي. Bon كبش premier choix با. صاي هبلت وطروشت لعقلك، الكبش يجيني يجيني. انا مانيش فاهمه عقلية تاعك كاع كي دايرة. تي كون جيتي بعقلك ومرا تقمري normalement تهضري تقول لي جيب لي cuisinière كوشة نستعملوها يوميا، ماشي كبش نذبحوه نهار وفا. Cuisinière ما تبانش في الحواش، بصح الكبش يبان ويبان على قدام العديان. تحوسي على la frime انتيا، تحوسي على الهضرة تاع الجوارين انتيا. شو اسمعي اسمعي، انا من في الحق ياك ما عندي لا دراهم لا كبش لا cuisinière، انا العيد annulé. Annulé دارتك باطل، طويل وعريض في الدار pour rien du tout. طول وعرض تسمى نخون نولي escroc نطرطق ونجيب لك الكبش، هذه هي. نقبل العيد يجيني، ما تقولني annulé ني سيدي زكري نقولها لك. كي غادي ندير معاها هذه خشينه هذه. شوفي كاين حل واحد. Oui. الحاج. ماله الحاج؟ راه خالص دراهم la retraite. قول والله. عندي معلومات باللي راه خالص دراهم la retraite. ها رجال ها رجال، وانت مصباح مفكرني وخرج لي الحلاقة. جيني زيدي جيني زيدي، شو ولا ماشي متستفين. هذا وين دوك نروح نبسيكي ومن بعد الحقني. عندي لي زيدي، جيني زيدي. قهوة باردة ساردة، هذه قهوة هذه. شيخي العزيز. واش من عزيز؟ اللي ما عندناش غيره. جبت لي قهوة. لا راني نطيب لك هذه غير ساعة. لا ساعة راني نطيب لك وحدة جديدة. الحاج كي راك داير؟ مانيش مليح. ياه. واه. غير الخير كان والو. خاصني بزاف توالى. واه. شوف الحاج، شوف اسمع مليح، الا خاصك كاش حاجة الدواء اللي تخصك راني هنا. على كبري وليت كي قال لك ذاك نشرب قهوة تاع الخردة. تاني حاجة راني طيبت لك، راني طيبت وحدة جديدة مساها صاحبي تسمح لي. ذوقيها. شيخي العزيز، كنت نهضر انا وعبد دقه. مزية. واه كنا ناوية نهضروا على الجوارين. واه. غادي كاع يشرو، كاع عارف العيد قرب ويشرو بعبع. بعبع. قلنا نهضروا زعما معاك باش يخصكم بعبع. واه انا يخصكم بعبع. باش نعيدوا، باش نعيدوا كيفنا وكيف الناس. يخصهم بعبع. او كان راني بعبع. حاج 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 حاج. غير بشوية، شوف الحاج غادي غير بشوية ونفهمك. انا درك راني بلا خدمة ياك. ربي يجيب لك ان شاء الله. امين. شوف و la retraite تاعك هذيك قلت انايا نشرو غير كبيش، المهم يكون حي وصاي قدام الجوارين نحمروا وجوهنا، الناس يحاضروا كلش راك تعرف. يا سنتو مليح. انا retraité retraité، سمعت؟ الضوء، الكريه، ال ravitaillement وين راه؟ انا ميز قلت غادي نمشيكم بوزلوف من الخرده، سمعت؟ وكيلو اللحم ذاك البارد congelé. congelé؟ انا وجهي وجه congelé؟ يا ودي انت يا وجه الكبش، ما الله غالب. الحاج كيفاه ال congelé هذه دروك؟ اسمعي دروك mais ما كان والو، العيد غادي نفوتوه كيما ال week-end، ما نعيدوش وصاي. نعيدوش؟ نقبل كبش انايا ما نعرف فيها والو، انا نقبل كبش في العيد. كي كبش هذه؟ انا نشوفها يليق نشوف كبشي. نجيب لك تصوير تطير تنزل تجيب لي كبش. نجيب لك كبش. ولا ابوك تفهم انت وياه. ايوا اروح نهضر معاك، اروح. باع باع حسبينا سهل، لا نجيبو بالا على خير. باع راكم تسمعوا باع؟ حسبينا سهلة باع. راني في بلاصة باع، بيعوني وشنو باع؟ ها باغية العيد، باغية بعبع في داركم. شفتي تاكلي غير الحشيش والسلق كيما بوبي. من هذه جبتك 35 كيلو، درك راكي poids lourd، تحوسي على الكباش، تحوسي على الذهب، تحوسي. غادي نجيب لك فيل تعايدي به éléphant، بنتفاهم معاك. ها ما على بالكمش عبد القاطع حصاي نهار انتم مقابليني هكا. ها les caméramans، ها مراسلين، ها فاكسوها. ها ربي ملي جيت الحوش حكمني الفقر، حطمتوني. فرحوا دايما تركب هذيك الكيبومه دايما. قيسي صباطي، جري صباطي، دخلي. ها فرحوا عيدوا بكره كودين تاكلكم ان شاء الله صح. ربي هاي كشفت انا في ذا الحوش. الو هما كي راكي ça va؟ لاباس الحمد لله. غير الكبش مازال ما شراش. عيطتو نتوما؟ مساء الخير. ها ولا مراد جا. ايا من بعد نعاود لك. مالك شكاين؟ راجلك هذا ما بينش على العيده. بصح شكون قال لك بلي ما غاديش نعيدو اليوم، نعيدو بالسيف عليه يجيب اليوم كبش. نقول لك الصح، والله ما يجيبوش غدوه نديماري للجزائر. علاه تروح؟ دوك نهضر معاه انايا دروك. كيف هذا راح تهبليني؟ وين راه الكبش؟ اروح دوك نهضر معاه، دوك نوري لك تشوف دروك. همشي نروحو عنده. هاي قال المقوقل ابن مقلقل حينما قال في مقولته الشهيرة أنه حينما أراد أن يقول لم يقل لأنه كان مريض ب la grippe، وحينما أراد أن يقول وبعدما شفى وما من مرضه قال له جده أن يقول، فقالها وقالها وقالها وقالها. قولوا معي، قل ألف ألف باء باء جيم جيم حين حين باء. تشرينا شكبش انت؟ ما هذا الاجتياح؟ ما اجتياح ما والو، هاي تهضر معاك هضر معاك. لا تنظرون أنني أدرس في الأطفال؟ هيا انتشروا فوق الكلاش ولا تنسوا السامين. هيا روحي روحي منها روحي. ما بك يا زوجتي العزيزة؟ ما نعيطش الجوارين كاع عيد وانا قاعدة بلا عيد. واش باغي ندير لك انا؟ دروك العيد العمال، عيد الشجرة، عيد الام، دروك العياد كثروا دروك. انا مليار الا قدتني في العام انا. شقدني نعيط في دار ما، شقدني بزاف هاد العيد نعيط وخويا يعيط عندي. وانا اش باغي ندير لكم انا؟ راكم تعرفوا باللي انا المشكل راه عندي كبير انا. وتزيد دير les cours تقلقش فيا انا باطل وما نعيطش، والله الا عيط. مراد الحقني اديني لدارنا. وين راكي رايحة؟ هذه وين راهي رايحة؟ شفت وين لحقتنا؟ في بالي ما على بالكوش مع امكم تهضروا. واش راك ترجل؟ دوك نعيط لها. لو تعيط لها راني نزعق معاك. انا معلم مسكين، دور ما عنديش، راني ندير les cours باش نلحق باش ناكل. واش ندير لك انا؟ روح سلف دبر راسك. نتسلف؟ نتسلف، هذا حل مليح. تعرف هواري؟ ايه. شو هود عنده؟ روح عنده وقول له قالك سليمان سلف لي مليون. فهمتني ولا فهمتنيش؟ ومن بعد ردها له بالتقسيط المريح. واش هاد التقسيط هذا المريح؟ Par facilité، غير نفوتوا هذا العيد هذا غير نهار وصاي. راني رايح لعنده وانت بالك يدخلوا الدراهم تروح تشري الكبش. نشري الكبش. هواري. Oui. Bébé. ظهري راني مريض ظهري. بنامي بشوية دربوكه ظهري طرطقتها لي كنس ناس كاع لاصيان. يا الهواري والله غير جيت نحوس عليك في الدار ما لقيتكش. لا كي شفتك دوك والله غير فرحت. ما نجيش بكري انا كاع. نسيبي قال لي روح عند الهواري يسلف لك مليون. ها؟ ومن بعد رجعوا لك par facilité. كيف par facilité؟ ليه نبيع فريجيديرات انا؟ راه الشيطان اصاحبي كيف par facilité؟ شحال قال لك شحال؟ مليون. مليون؟ هاك جبت لي les impôts علاه؟ كارطة الضو مليون؟ عاد تخلع فيا على الصباح مليون علاه؟ علاه؟ طلع لي la tension علاه مليون؟ عندي كيما هكا علاه؟ بصح انت ناس ملاح. قول لي مشي راه يدير les cours نسيبك؟ يا ولدي راه بلنا مع الدراري هادو يضل يجيبهم منا. شو ماش عندك؟ قعد بيا الهواري. اسمح لي اسمح لي. شوف هاك 20000 يبقى يستني 980 من بعد ندبرها له. يا الجيران صاي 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 علاه هدينا كيما هكا صاحبي، هذاك شوف فينا قدام بختها اللي يدير هدي كيما هكا علاه. على بالك شكون عندي انا في الدار؟ ذاك نسيبي ذاك البوكله محينك شي ياكل شي ياكل، راني حاصل غير فيه راني حاصل، هو منا وخدام منا، حاسبين عندي انا، نوكل عليكم ربي. صح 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 توكل ربي روح دير l'engrais ديالك تما تبزقهم. بختة عطيتنا شي ناكلو ما قلت لينا بالشر راني جيعان. راك تضحك ياك؟ ماشي هضرت معاك نضل غير نعاودك حتى في الهضرة، قلت لك ما ترياش فوق ال fauteuil، déjà راني مسودي راه بخطرات، انت بوالو ريح في الارض. قولي مازال ما تروحش لداركم؟ غادي نعيد عندك. ويتعيد معايا انا، ما عندك ويتعيد معايا انا، روح لداركم، بكره متوحشك déjà. روح روح بعدني غادي. اي طلع جلسي تقعد عند اختك. هادي حط مخدك حسب حبه مركز، هادي حط مخده صاحبي. حنا راه عندنا الدير وانت تقعد عندي، حنا عندنا F2 انت F4، mais كي ما كايناش، impossible هادي. هاي جات اختك انت. وحرجي انا دابك وداب خويا، وخر عليا وخر عليا، ها ولا الكبجه. وليدي مسكين، شو نقص كاع، الله غالب هاك شوف بزاف. اسمع قول باباك درت les cours تاعك؟ كان معلم جابو 5000. شوالا 5000 هذا عنده الشهر يفوت بالخوف هذا. شتي كي واعر؟ دوك لقيت نسيبه مو pointé لي كالمسمار، قال لي سلفنا مليون باش نعيدو ودوك 5000، سما مليون و5000. روح روح قول له يا وفاقو، روح ال cahier تاعك روح. 5000. يا درا رحت la CNEP؟ ها كيما راهم في la CNEP راني جبتهم. حسبي ها. شحال هذه؟ ما على باليش راهم تما، ما باش ن contrôler انا. 300000 ماشي كنا مخليين 1 مليون 500. تسمى دوك انا راني نخون، تسمى كنتي كيفية c'est ça دروك. فتش شوف غاية. لا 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 سير سير. لا طلع كراعك طلع كراعك. ها شتي وهادو شماله درتهم انا هنا طاحوا جاو هنا حلاليين. مكتوب الله كي داير. الله غالب mais c'est vrai لقيتهم c'est vrai. اسمع راني درت la liste، خاصنا la moutarde، خاصنا طوماطيس، خاصنا الاخر، راك فاهم، خاصنا بزاف صوالح. ما تنساش مايونيز. مايونيز يعطيك السيمه، ماشي مايونيز باش تحلك l'appétit. ياه شوف انت والله خرجك من الدار، والله خرجك، ما تهضرش انت، ما تهضرش. ربي خلي خويا يهضر معايا انايا دروك، راني نحوس على كبش العيد وين راه؟ روح لداركم، لداركم هي مايونيز. انا غادي نعيط عند اختي هنا. تعرفي وين نشوف هاك الجن يضربني مش عارف كاع علاه. بصح انا نقول لك حاجة بختة، دوك على حسب هاد الدراهم هادو ياك، انا كنت ديني في الراي شريك نخلصوا ديننا، تبقى هادي 200,000، نشري لك بوزلوف دواره وشوية لحم congelé ولا نعيدنا. شوانا non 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 non، غير هاد الهضرة اللي ما تقولها ليش. اسمع انا غير العيد اللي نعيد، شوف نبغي نسيل الدم. يا تسيلي الدم ليا، حاشق فيني بغات تولي دراكيلا انت، يا تسيلي الدم. اسمع انا على العيد ما تفراش، على العيد طلقني. شوفي طلقك تحوسي على الدم، تبغى تولي vampire دراكيلا انت. ها الدراهم روحي عيدي. هضر معايا رواح. باش خليني غادي اي بزاف. شفت كي راه داير لي، شفت كي راه مغلغلني براسم على العيد نعيد انايا خمل اليوم نهار الصداع. نوض نوض بركم قبلني، روح يا روح، باغي يهبلوني انايا. انت مشيها وراجلي مشيها، نعيط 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 نعيط. حزين سعيد؟ لا c'est bien، راني سوديت هذاك ال tuyau اللي قلت لي عليه، الدعوة راهي bien كاع، المحامين المبارد ياك ولا لا؟ سيما. السلام عليكم. السلام عليكم. صحيت صحتك خويا. الله يسلمك. صحيت الله يسلمك. صحتك. الحامي والبارح. سيد انا من بكري انا نخدم في هذه الدوش هذه، انت كنت صغير انا نصلي. سيما قال لي شيباني، قال لي كي تكمل قال لي ولدي هو اللي خلصك. لا انا بويا ما قال لي، ما قلت له. توا انا بويا قال لي كي تكون en panne عيط الحزيم يجي يخدم لك، والمفاهمه بيني وبينه. شو كي يجي يخلصني؟ لا ما تفهمش انا وبوك هكا، عيط له في التليفون وقول له بلي ودي حازم راه مخصوص دراهم، سبحان الله ولا لا؟ وتعرف هالشيباني غادي ياكلك حزين؟ لا بصح هاك شوف هذا عيد وعواشير والانسان والخدام مسكين على بالك جبتاه. راه قديم عندنا، راه قديم داري تخدم لنا نتايا. مداري mais كنت بصح العيد دروك والله راني تاكل عليكم وعلى ربي والله. لا ما عندي ما ندير لك حزين خويا. شنو باغي ندير لك انا حزين؟ اروح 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 حزين، اروح اروح. هضروا كيفاش هنايا من صبحة ربي يدي انا بهم الشلافيط ياه. انا حفتي بنتوره وجبت نخدم ديك la plomberie ياه. انا شحال غادي نقول لك كلمة، انا نعرف دراهمي. اسمع اسمع جاري العزيز، راك سمعت بودنك اللي قال لي بلي يا ودي ما كاش الدراهم. انا غالب خويا زكي برا، بغيت زكي زكي برا. ها راك تسمع، خدمنا له وقلنا نروحوا برا. شوف والله العظيم كون ما جيتش تنبه جدتي الله يرحمه، بصح من بعد نتفاهموا. صاحبي اش ديرنا؟ وكون عطيتني غير petite avance نعطيها له، هو ثاني مسكين وقال لي لا صاحبي انا بحر عليا، بصح هما اعطيني غير 500 ولا 600 الف متوسط نسكته بها صاحبي. ما عندي ما نعطيك خويا حازم، انا ما عندي ما نعطيك وما عندي ما ندير لك. ما تعطيني والو ياك؟ ما نعطيك والو، ما عندي ما ندير لك. ها صاحبي شا غادي نقول لك؟ شا غادي نقول لك؟ تفاهموا والله من يجي الحاج نتفاهموا، نولي انا هذا الحج اللي راح للحج ويخلي الدين. ما نخممش. ها راه كاين. اي هاك كبشك، روح الله يسهل. هاك كبشك، هاك كبشك، هي هاتي كبشك، هاك كبشك، هاك كبشك. خديجة ما تخاف، ارواحوا خلا دار والديكم، ما كنتش تسمعون. خديجة خديجة ما تسمع يا خديجة. كبش الكبش الكبش الكبش، مالها الكبش؟ الكبش الكبش، حليتوا الباب خرج. خرج في بالي. الكبش تاعش، الكبش هذا اللي خرج. 4 ملايين كي جابت لاش خبر ولا؟ هو هذا غير عقلك اللي هرب، انا نقولها لك غتهبلني معاك. يا درا فضيلة. وحبيبتي. قولي ليه الكبش كيفاه l'affaire تاعه، تعيدوا ولا ما تعيدوش؟ انا قلت له كون ما تجيبش كبش هاكرونا ندور على 6 خطرات ما شقاش كاع يدخل للدار. déjà صوره وجاب لي التصويره تاعها شتا، قلت له راني قابله. قلت له مين تجي جايبه دير له سلسلة تاع الخامسة. ياك تاع ذهب ولا فضة؟ لا تاع بلاستيك نديك كحلين خاطش العينين. كل ما نجيبهاش هو ناكله. وانا راجلي سليمان جابوا لهم كباش من l'académie، على بها قلت لخويا مراد روح تعيد عندي. صحتك اختي، صحتك صحتك صحتك. قولي بختة مي راكي ديري في الحطب، جبتي الكبش؟ على بالك هذا خويا غادي يجيبهم لي من la Suisse، زوج 5 في العديان، 5 زوج. يا la Suisse كاع، وكي يدير باش يجي من la Suisse؟ ها دار لهم visa Schengen، غادي يدير l'escale ويجيبهم ليه. واحد هنا ياكلها واحد تصدقه، صدقه مليحة توخر عليك المصايب والذنوب. انا كاسب نخطب قدام ما يخطب. ماكي فضيلة ما بغيتيش؟ لا حبيبتي ما نبغيش. سماتهم على وجوههم ماكي. وانتيا؟ اختي بالكاتالوج انايا، انا غيركم. كاتالوج. صح دوك نشوفوا كاتالوج، تلقاو الكاتالوج، ربي يخليك. مراد خويا هذا الحوش انا ما فهمت فيه والو، كتلونا بالعين كاع العام. ها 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 ما تفهمش خير. حسيم باش تداش خويا اعطينا وجه الميعاد. الدقة انا غير جي هو انا نوض. انا على البليسه زيتوني واش كي راكو كبار. واش بيكم؟ واش ما قلت له والو، ما هضرت معاه والو. راك تعرف راه جارنا شحال من عام. شكاين حازم شكاين؟ كيفاش شكاين؟ ها غير روحه. هذا الشيطان نعلو الشيطان يا حزين، هذا عيد وعواشر والمصاريف الكشر راهم يدابزوا. هي ها كلك انسان كبير. توا بغيتني نروح انا نصالحها ولا انت مريض؟ يا ودي في وجهي، نوض صالح خوك، نوض صالح خوك، نوض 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 حازم، نوض في وجهي في وجهي. اروح حازم اروح اروح. انت كبير، انت اللي تسقط، مشي كبار. هيا سلم عليه، سلم في وجهك الهواري، سلم عليه سلم. تصالحوا. مش سبحان الله العظيم. زوز سبحان الله العظيم. يا درا حازم كاش عيد سنة ولا والو؟ يا خويا انا روحت للسوق وشريت كبش، انا نقول لك بصح غالي يا سي الهواري. خلصته غالي، بصح على حسب ما قال لي الموال، قال لي كل ورحم، والله العظيم لا قال لي كل ورحم، القرون تاوعه ال trois fois هكا double turbo يا ودي. ها يا تشري كبش بيه بقرونه ما درتش الدين تاعك. هيا زيتوني بغي نعاودو نداوزو، هاك تصالحتو، هيا على الشيطان زيتوني. تعرف انا سي حازم، انا السنة كنت ما نعيش عندي في الدار، كنت نعيد عند الشيباني، دورة الخير الانسان يديها، شي جوج كباش صغار، 1.5 مليون، 1.5 مليون، الانسان باش يدي السنة هذا ما كان. انا في الحقيقة جماعة عمي تاع فرنسا جا صرف شوية اورو، شرا 4 ولا 5، قال لك روحوا كاع en famille تعايدوا عندي، تما غادي نروحوا نعايدوا عنده ان شاء الله. دعوة الخير هذه يسموها. الحمد لله. وانا ثاني مع سليمان رانا معيدين، راني جبت كبش من الجزائر، ما ديما نقول كبش. واه حنا غادي يجيبونا من l'académie، غادي يجيبونا كباش من اسيا، والكباش اللي غادي يجيبوهم فيهم خانات، والقرون تاعهم في طريق النمو. مالك زيتوني؟ هما كاع تعيدوا وانا مولا وليدات ما نعيش، ملي نعيد عندك. تعيد عندي انا مانيش معيد، انا نزعق اسيدي بعد عيد عندي. واقيلا نية زيتوني ما كاين والو، ريح في السبك، واحد ما راح يعيد. يا ما غاديش كاع يعيدوا. شوفوا يا جماعة، شوفوا يا جماعة، انا عندي حل وعندي راي مانيش عارف الا نيشان ولا لا. مادام رانا غادي كاع ما نعيدوش ورانا كاع à blanc كيف كيف، انا شاقلت نديرو كاع شوية شوية شوية، وهذا حوش نديروه باللي دارنا وحنا عائلة كبيرة، نديرو شوية شوية نشرو كبش كبير ونعيدو مع بعض. فكرة مليحة. والله غير مليحة. تسمى عيد collectif. مليحة. الله يعطيك الصحة سي عبد القادر، والله وكديوني في راي شريك سليمان هو المعلم، نعطوه هو يعني يدينا ال devis تاع الكبش شحال يجي باش كل واحد شحال يخلص. شوف حسيب، كاينه مشكلة، انسى تخاف ما يقبلوناش. انت مريض انتيا، تما هنايا راك تمعني عليا، تما هنايا راك تقول باللي انايا مرتي تحكم فيا، ها تما انايا ما كان والو، ها وهاد الشلاغم هادو علاه مديورين، ها c'est moi je commande la maison، فهمني ولا لا؟ ها و d'abord انا خاطيني وخاطيكم، attention عبدك attention، يا ما تقول كيما هكا. ها سبحان الله، هو هادي معني عليا انا، ها سبحان الله. لا لا لا، حسيتك عاد يدبس. قصر قصر سيدي، راه قصر. قلت لك باللي انا ندبر راسي، المراة انا نحكم فيها، وزيد بالزيادة تعيط معايا انتيا وهو ما يجيش دوره، انا ندير في بلاصتي. سلم عليه سلم عليه سلم عليه سلم عليه. الجيران الجيران الناس الملاح، وانا كنت سلم عليه سلم عليه. ها هيا شاشة نروحوا نطلعوا ساعة، هيا بزاف يا سيروا ال début تاعنا شايط. بسم الله، هيا تفضل. ما نعيطش مهبول، ما نعيطش، نقعد قدام الجوارين نخرج لا بلا عيد. حازم مهبول ولا مهبول؟ كون ما جيباش كبش طورو هنا للحوش وفكرهم اسمونيش فضيلة، تعيديش. فضيلة c'est mon plat préféré، la pomme de terre en بلومنات، والله انا نبغيها فضيلة والله. القاوري اليوم بطاطا تبغيها مقلية؟ مقلية avec البيض وكاع. ما كاش الزيت. ها ما كاش الزيت؟ والله كاش الزيت. معليش دوك نشري، دوك نشري لك يطرو الزيت. قولي فضيلة، باغي نهضر معاك وتسمعيني. دروك حنايا حنا رجال، حنا أربعة تاع الناس من الجوارين تفاهمنا وغادي نشريو كبش، c'est-à-dire كبش. كي نقول لك كبش بمعنى الكلمة كبش كما قلتي كي taureau، وحنا ربعة تاع الفاميليات وندبحوه ونسلخوه ونقسموه على أربعة. والله ماني نسمع غاية، ماذا بيك كنت تهضر وتقوي تسمع تسمع، مانيش نسمع ودنيا طاشت. لا نعاود لك، أنا من حقي باش نعاود لك وأنت من حقك باش تسمعي. قلنا باللي قوي قوي باش تسمع مليح. يا وقلنا باللي يا ودي غادي ندبحوه كبش، حنا ربعة تاع الفاميليات ندبحوه ونجيبوه غازر وكاع ندبحوه ونديروا عيد collectif يعني جماعي. شا قلتي عليها؟ كبش ربعة تاع الناس. واه ما عندناش حنا. انت بروحك تاكل كبش complet كاع. مساكين مساكين ما عندناش، الله غالب. بصح حنا شي يطيح لنا الراس دواره كرعيشه يطيح لنا حنا شي. لا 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 تزعقي، انا نوكلك الدواره يا غادي كاع ناكلهم مخهم باش ندي انايا الملفوف. والملفوف شكون يعطيك الملفوف حازم؟ حنا شي ندو الكرعه ولا الدرع ولا اليد، على دير لك معاك حازم؟ علاه ما تخافش من ربي؟ علاه لا شوف حازم condition اني قابله، بصح شوف ما نحطش يدي في الهوا، هاك في الهوا ما نحطش، ناكل ونرقد. انا بروحي فهمتهم، قلت لهم شوفوا انا يا مرتي ما تغسل دواره، ما تشوط بوزلوف، ما دير العصبان، ما والو، انا مرتي مريضه الله غالب بالعاني بالعاني. قلت لهم ودي ماذا بكم يعني زعما نتوما نقوا الدواره ومنا نساكم وانا ندي غير اللحم. الحق ما قالوا لي والو، سعفوني، خافوا مني على بالك مع les nerfs les nerfs. شا قلتي عليها؟ مانيش مريضه باش ندير فيها الهضرة، مانيش مريضه راني بصحتي. قول لهم مرتي مقلشها و ça y est. D'abord مرتي مقلشها، ايا هاكا مرتي ma femme مقلشها، et puis c'est tout. ايا ça y est ça y est، انا مالي غادي نروح نجيب لك الزيت ونجي. ايا روح باش ناكل لك البطاطا. ايا صح، راكي contente. غادي نتوغ ندير صباعي في ودني وتوغ توغ تويغه تاع. الحمد لله يا سيدي ربي، الحمد لله. شكاين؟ صافي جبت لي الكبش. جبت كبش mais au pluriel. Au pluriel، صافي بوك وانت. لا، تسمى في الجمع جماعة. الكبش عنده ربع كرعين، تسمى حنايا اربعة ولا اكثر من كرعين شوية. لا فهمني فين وصلت. فهمك غير بشوية غير شوية. الحوش هذا جوارينا كاع ناس ملاح ياك، سكر كاع خوتنا وكل شيء. خوتنا خوتنا. اي احنا تما زعما شا قلنا تما راه فاهم، تما حتى واحد ما غادي يعيط زعماك، حنا قلنا باش حتى واحد ما يعيط اللي كنعايدو ياك. اي حنا كي قلنا غادي كاع ما يعيدوش قلنا plus ou moins باش ما نخرجوش من العيد نعيدو كاع مع بعض وصاي نشرو كبش مع بعض. ياه خديجة بشحمها ولحمها دير collectif مع الجوارين، غير هادي اللي ما صراتش هادي كاع ما تاكلش معايا. ها سمي خير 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 نقعدو نشفو ناشفين ولا خير l'ambiance وكل شيء. L'ambiance انا نقبل كبشي وحدي. ربي هذيك الشيء Collectif غير قلعها من راسك هادي. شوف غادي نفهمك حاجة، الماء collectif، parabole collectif، العيد collectif، غير الكبش اللي ماشي collectif. بصح غادي نقسمو هاكا نيشان على الشعرة، غادي نجيبو ميزان تاع bijouterie نقسموه normal. وانا راني مأكد على المخ surtout la matière grise طيح لنا 3.5 DC. هذاك الكتاب تقريه في 5 minutes. انا استاهل منك هذا الشيء. سمحي لي، لا جات تاع تستاهل، انت مرتي وتستاهلي اكثر. انت لو كان جات كيما بكري وكل شيء وجيت انا قاد وكل شيء مازال كاين ال dragon، نجيب لك dragon 7 ريسان، سيمانه وحنا نذبحوا، سيمانه وحنا نذبحوا. انت كبش ما طقتش عليه dragon ب7 ريسان طيق عليه. خويا خويا شوفي شوف كبش على 5 ولا 6 يطيح لنا غاية، يطيح لنا واحد 5 كيلو 6 كيلو و l'ambiance. خديجة اختي اذا كان الانسان يحل راسه. شوف غير بشوية غير بشوية ديري باللي هادو خوتك نعيدوا مع بعض وصاي، ما عندناش solution، ما عندناش حل. خوتنا الوينتا ولا خوتنا c'est من العيد والهيتاك. ونبين لك انا باللي زعما انا قلت لهم مرتي ما تخربش. اسمعوا انا مرتي ما تقرب والو، ما تشوط ما تنقي ما والو، واجد. ياه خديجة حقها واجد. Ça va؟ Ça va ياه؟ Bien sûr ça va، bien sûr لا خديجة. ايه فهميني غير فهميني شوية دوك راك فاهمه، ندو شوية خير ملي نخرجوا هكا. ايه معليش كي غادي نديرو؟ ياه شا قلتي فيها؟ شا قلتي؟ اللي درت هذاك هي. نقول لك حاجة، انت مراة مليحة malgré عندك واحد الخرجات شوية هكا بصح قلبك ابيض. نعاودها Tu n'es pas حقوديه. Non non je suis pas. الله يحفظك بارك الله فيك. تسمى درك على بالك يليق نروح باش نشوفوا كل شيء. D'accord يا ننظموا الحياة. D'accord هيا صحية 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 الله يحفظك بارك الله فيك. خديجة مقدره. واخويا ياضره سبع ولا ضبع؟ تعلب ولا ديب ماشي ضبع. تعلب ولا ديب. شوف انا دبرت لقيت la solution، على بالك شنو هي؟ نبيعوا la télévision ونعيدوا. ياه تبيعي التلفزيون تاع الناس، لكن الناس بلي هذا الدار تاع محمد الوهاب. ايوا غدوه السيد يجي يقول لي وراه التلفزيون، شنو نقول له؟ نقول له راه عند ال réparation. ايوا يقول لي ديني عند ال réparation. اش نقول له؟ نقول له داروا له casse وخاولوا التلفزيون. با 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 تجي عليك تكتبي لي سيناريو انت تاع les films، انا نقولها لك. شوفي خلينا من هذه الهضرة، شوفي اللي كنت مع الجوارين كنا في القهوة. ايوا لقينا la solution، ان شاء الله غادي كاع نعيدوا. نعيدوا؟ قول والله. ها قلبي التالية. ايوا تفهمنا كاع كيما رانا. انا باغي نشري واحد الكبش يكون قد خوك، شتي خوك قداه قداه ونعيدوا عيد جماعي. هذه هي عيد جماعي. انا هذه كاع ما سمعتش بها عيد جماعي. اسمع الكبش نعيد وحدي، قلتها لك وما نعاودهاش. سما نعيدو كاع في رحبه. ها في رحبه collectif. واه Collectif. اسمع سما الكبش ما نشريش وحدي، انا هذا الكبش اللي باغي تجيبو collectif، غير خويا ياكله وحده. يا خوك يبدا يعيط في داركم شوية بختني على الشيطان وديري شوية رحمه في قلبك ونعيدوا مع جوارينا واللي فيها الخير ربي يجيبها. ايوا هضر كان نعيد عيد collectif. شي شيطني كبده ولا ريه ولا قلب ولا راس ولا كراع ولا مع هاد الغواشين راني عايشه معاهم، مش عايشه يطلي. غادي يهبلني هذا، غادي يهبلني. اوه حزين، جبناها عيد جماعي. ايوا حزين، المراة قبلت لي باش نعيدوا عيد جماعي. اي غاية. ايوا عبد القادر زيدوني. اروح يا جماعة، انا المراة قلت لهم جبتها. هيا انا فهمت ولادك. يلا صاي. اعطينا ال devis سليمان، ال devis. ال devis راه عندي. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، ميزانية الكبش الحوش الجماعي: حازم 500,000، هواري 500,000، عبد القادر 500، والعبد الضعيف 500، وعندنا 500,000 نتاع الفحم ومشتقاته. المبلغ الإجمالي نتاع الكبش يقدر ب 2 مليون، 2 ملايين. خلاص تفاهمتوا؟ c'est bon، يا انا رايحين نجيبوا الكبش. هاي راني جاي. هود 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 هود. ام والديها اربح اربح يا ودي. انا يظهر لي الحية راهي كاع يابسة وعيانه والخدمة قلالت، نهار كاع كيدير بنادم. سمعت الله قالب. ما تقولي لها الحالة اللي راهي يابسة ما طرية. هاو كيف؟ انا مش هيك جبت غني معايا من الجزائر وجبت هنا تقولي الحالة راهي يابسة، اليوم دي دراهمي. الله قالب اخويا، واش باقي نديرك انا؟ السلام عليكم. السلام يا اخ العرب. السلام، مرحبا بك. كيف حالك؟ كي راك الحاج؟ الحمد لله. سميشة اليوم دعوة bien، نهار تبارك الله غاية. ها الله وليد يبارك. الحاج يا درا كاش مال شوية رخيص شوية غالي شوية يا او كلها وسومتها وخي، هاك على بالك كل عام كيما نهاك، فهمت؟ كاين خير ربي. نقول لك علاه تبقي تاع الدواوير، راه كاين الدواوير هذوك كي دعوتهم، هادو القلم اللي مطلوقه، اللي لقاتها في الطريق تاكل، هذه معيشة روحها. سمعت؟ هذيك اذا لقات طرف تاع كتان تاع البلاط السرطه، لقات journal تقرا على كدا هي، فهمتي؟ وتاكلها. ايوا تهضروا لي، سمعت؟ وكاين سيدي تاع الخردة، وديك تاع الخردة هذيك ثاني ماشي مليحة، هي تبان لك سمينة بصح كي تكي عليها وخي وتذبحها تبقى فيها غير البطانة تفش. ها كيف؟ وكاين ثاني خيك ثاني تاع لا تشيتشي، فهمتني؟ ايه حاولي، ايه راك تشوفي، دوك نوريه لكم داير المنقوش. ايوا عاد كي داير الشيشوار، سمعت؟ هذا عايش غير بال pâtisserie، ال pâtisserie وال gaufrette. ايوا عايش ثاني غير باللوز والقرقاع، هذا قاضي شوية. شوف يا سيدي الحاج، احنا ما خصنا ni gaufrette ni pâtisserie ni قرقاع. شوفوا، احنا رانا نايمنا احنا جماعة، وواحد مسكين راه في السبيطار، وليداته خرجوا بلا عيد ولا لا شجرة. هاي بغينا زعما احنا نقولوا نديروا هاك وهاك ونشروا لها خروف، بصح يكون شوية رخيص. احنا خاطينا هذاك تاع ال gaufrette وتاع ال pâtisserie وكاع، فهمتني يا سي الحاج؟ إيه. الله يبارك. هي في الواقع احنا يا ايها الحاج بصفتك كراعي ولديك خبرة كبيرة في ميدان الكباش والنعاج والماعز وتربية الأغنام، جئنا إليكم قاصدينكم في كبش متوسط القامة، دائر القرونين، طويل الركاب، وجهه منتفخ منشمخ مرتفع الهامة. في سبيل الله. طويل القامتين. في سبيل الله برك. وماذا بك يكون قاري. انا كنت تطلبوا المحال وخي، انتم كاع راكم باقي تدوا كاع كيما الهاك. شوف سي حازم جاري العزيز، كيما راك تقول تايا، شوف لنا واحد كبير، خاطر كيما قلت انت ساعة صدقه صدقه في مقربين. شادي مقربين؟ شارك حاط انت شارك داخل بلاطة تحوس مقربين الى بالي الجديد الجديد. oui رانا تما. اسمع شوف، راه عندي affaire très importante. ايه راك تشوف راني مع جماعة و هاني كي نجي نعيط لك. هيا OK صح. دروك هذا وقت التليفون هذا دروك. واش نقول لك، les affaires والكباش والدنيا. حنا الميزانية تاعنا عندنا 2 مليون، ها عندنا 1 مليون 500. مليون ونص. غالي غالي. قولوا لي باغي تدوا الراس ولا البوزلوف؟ وكي داير هذا، كبير ولا صغير؟ متوسط، ما جا كبير ما جا صغير. جماعة كاينه مشكلة دروك، هاو درك هذاك كبش قط كي نديرو نقسموه حنا شحال من واحد دروك. من عمي نديرها اسكت علينا. يا عبد القا، يا عبد القا، هذا راح نذبحوه ولا راح واش يا قناعة في قلبك؟ شتي انا سيبي قداه وما هدرش، ها الشيطان. ها قلنا هذا الكبش شوفنا تلعب، خلينا نشاوروا. شوفنا السلعة، شوفنا، خلينا نروح، انا مقلق. اروح شوف البركة وين. هيا روح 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 روح. شافوه شافوه جابوه جابوه جابوه. شوفوا شوفوا شوفوا. يا سيدي ماما. جيبها عليها جيبها عليها جيبها جيبه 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 جيبها عليها جيبها عليها. غادي تحبط عليها. جيبها عليها. وخروا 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 وخروا. ها وخر، هاك مدخل روحك، ها وخر. وخر وخر وخر. هذا تاع la Suisse. هذا هو تاع الكاتالوج. لا هذا بوغرون. اسمع شي بوغرون هذا تاع l'académie، هذا مقاله بزاف. هاي ساي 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 ساي. شوف بالك هذا ناكلها هي وحدي، هذا ها ناكلها هي وحدي هذا. اسمع انت يا تخدم خدمة ماشي مليحة، علاه قاعدين ننساو انت قاعد معاهم كون ما جاتش. هاي ساي ساي ساي. يا شد السينما شد السينما راكم دايرينها عيد وعواشي باغي تكشفونا. واخا جبتو بعدا طورو ما تغيتش، جبتو قط مسكين من الصومال، قولي ما عرف من قطو. انا سليمان ها ولا وجهي. يا صاي حازم انا رايحة ما نقعدش. سليمان صحة صحة عبد القا. هواري اروح نهضر معاك، اروح نهضر معاك، اروح نهضر معاك. اروح اروح. اسمع هذا الكبش اللي جبته لي. قعد عسى انت. هذا الكبش اللي جبته لي خويا يديره في مدغه، خويا يديره في مدغه. معليش سبحان الله، هذا حنا نديرو غير الفرد، هذا ما نديرو. ياك معليش. بختة واه البركة في القليل. شنو بختة؟ الدواره والقلب لينا ياك، وزيتوني غادي نعطوه داك الشحم والدواره، ولا حنا ندو القلب والدواره ياك. ندو القلب والكبده حنا ياك. حنا ندو غير القلب والكبده و اسمع ما كان لا قلب لا كبده، تبعني عندي هضره معاك، تبعني. حزيم نعسه. راني دايرة في متر، راني عاقل، بالك تتنقص منها والله. أتاه ملاك في المنام قالوا بنك ضحية، سبقت عليه السلام وطار النوم عليه. عيدك مبروك، عقب العام الجاي ان شاء الله. عيدك مبروك، عيدك مبروك بالتفصيل. عيدك مبروك، تعيدوا وتعاودوا. عيدك مبروك، عيدي وتعاودوا، عقب العام الجاي. كي راك؟ السلام عليكم. عيدكم مبروك. مبروك هشام، اروح اروح. اللهم اغفر لهم ان شاء الله، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. امين امين. السلام عليكم. مبروك. كي راك؟ خير. شيماء اكرام عندكم مبروك، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله، تعيدوا وتعاودوا. حسيب حسيب خلوني حسيب. هاو الذباح، وين راه الذباح؟ هاو الذباح، هاو بغيتني انا نذبح؟ ها كون جبتو انتوما وكنتو خارجين من الجامع، كون جبتو ذباح معاكم. عبد القادر قال لك نجيبها، بس هاني شوف. هي قارعوا. لا لا لا، راه جايبها، راه جايبها، جايين بلا ذباح. عمر، عيدك عمر، الله يكون تونو. هذا كريم. صح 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 صح. عيدك عبد القادر، عيدك والد. روح جيب الكبش عمر. روح جيب كبش خويا، روح جيب كبش، خلي روح جيب كبش. يا ترى جبت معاك matériel تاعك. ها هذاك تقول غير بشوية بشوية. تفضل كريم، تفضل تفضل. يا عاود خلوا عليه، خلوا عليه. لا لا عليا عليا. لا على بناتي، على بناتي. على نسيبك، على نسيبك وانا، على نسيبك. قبله قبل. يا عاود خلوا عليه، خلوا عليه. لا لا عليا عليا. ايه واش هو هذا؟ على نسيبك، على نسيبك وانا، على نسيبك. قبله قبله. ارتبوا، اتصالحوا يا اتحابوا، هذا عيد ووشير الغفران. يا صاحبي اش هو هذا يا؟ ارتبوا ارتبوا، تحابوا بعضكم. ما تنسوش جيبوا لي الكبده تاعي، ديروا لها الملح ربي. اكسيون. اخرج اخرج. كيما درنا عطاونا وهادو برازيل. عليك السجود تزبرش. مخي مخي.